السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية. سلسلة دروس ديال التعليم العتيق، السنة الثالثة إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو الدرس ديال لا كونجيغيزون، غنشوفو فيه لو باسي كومبوزي، غنشوفو بروميي جروب اي دوزيام جروب، يعني غنشوفو بروميي جروب و دوزيام جروب. اشنو هو لو باسي كومبوزي، اشنو هما لي فيرب دو بروميي جروب اي لي فيرب دو دوزيام جروب، هادشي اللي غادي نشوفوه في هاد الحلقة إن شاء الله. بالنسبة لو باسي كومبوزي، لو باسي سي لو باسي يعني الزمن الماضي. لو باسي كومبوزي، علاش كنقولوا ليه كومبوزي؟ حيت هو مركب. شنو هي الحاجه اللي هي مركبه؟ هي الحاجه اللي كتكون من شيئين او اكثر. يعني لو باسي كومبوزي هنايا عندنا لو باسي، واحد الزمن ديال لو باسي اللي هو كومبوزي. شنو هو كومبوزي؟ يعني كيتكون من شيئين، اللي هو لوكسيليير être او avoir au présent زائد لو بارتيسيب باسي دو فيرب. هنا غنشوفوا لي فيرب دو بروميير جروب، لي فيرب دو دوزيام جروب. لو باسي كومبوزي كما قلت هو باسي يعني الزمن، حيت كاين لو باسي، لو بريزون، لو فيتور. لو باسي، لو بريزون، لو فيتور، هادشي اللي كاين يعني في لو باسي. لو باسي، لو بريزون اي لو فيتور. بالنسبه لو باسي كومبوزي، علاش كنقولوا ليه كومبوزي؟ حيت ضروري خص يكون جوج ديال لي فيرب. كيكون لو فيرب être ولا avoir مصرف لو بريزون زائد لو بارتيسيب باسي دو فيرب. هذا هو لو باسي كومبوزي. فين ما كتسمع لو باسي كومبوزي خصي الذهن ديالك يفكر، او الذهن ديالك يمشي مباشره être avoir زائد الفعل. être avoir واحد فيهم ماشي بجوج، être او avoir، اما être اما avoir، واحد فيهم زائد لو بارتيسيب باسي دو فيرب. داكوغ، هذا هو لو باسي كومبوزي. لي فيرب بروميير جروب دوزيام جروب. لي فيرب دو بروميير جروب هما الافعال اللي كيكون في الاخر ديالهم او ار، الانفينيتيف. يعني الا ما مصرفش لو فيرب كيكون في الاخر ديالو او ار. داكوغ، هادو هما لي فيرب دو بروميير جروب اللي كيكون في الاخر ديالهم او ار، الا واحد لو فيرب اللي هو الي، اللي هو لي فيرب دو ترويزيام جروب. داكوغ، يعني جميع الافعال اللي فيهم او ار في الاخر سو سون دي فيرب دو بروميير جروب، يعني هما افعال ديال المجموعه الاولى دو بروميير جروب، الا واحد لو فيرب اللي هو الي اللي تصنف في ترويزيام جروب. داكوغ. بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب، لي فيرب دو دوزيام جروب، لي فيرب دو دوزيام جروب هما لي فيرب اللي كيكون في الاخر ديالهم اي ار. داكوغ، ماشي كلشي، ولكن اي ار على العموم، حيت كاين بعض الافعال اللي فيهم اي ار ولكن مصرفين في ترويزيام. ولكن هنا بعدا كفكره انه اي ار راه دوزيام جروب. داكوغ، وكاين او ار بروميير جروب. داكوغ، هادشي اللي غادي نشوفو. ودابا غادي ندوزو باش نشوفو لي فيرب، حيت هنا الاشكال فين كاين ماشي في être ولا avoir يتصرف سهل. j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. هذا هو لي فيرب دو بروميير جروب au présent. لي فيرب être و avoir au présent هادو هما لا كونجيغيزون ديال avoir و être au présent. ولكن هنا لو بارتيسيب باسي. بالنسبه لو بارتيسيب باسي، لي فيرب دو بروميير جروب كيكون فيهم او اكسون سهل، بحال هذا prononcer ER, prononcer ER, entrer ER, finir IR. بالنسبة finir فيه IR. finir IR. يعني هنا عندنا premier group, deuxième group. علاش هادو premier group؟ حيت كاين في الاخر ديالهم ER وهذا deuxième group حيت فيه IR. داكوغ. بالنسبة prononcer. J'ai prononcé E accent, tu as prononcé E accent, il a prononcé E accent, nous avons prononcé E accent, vous avez prononcé E accent, ils ont prononcé E accent. يعني ديما لي فيرب دو بروميير جروب إلا غنصرفوه لو باسي كومبوزي كنديرو لوكسيليير افواغ وكنحيدو او ار وكندير او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون. باغ اكزومبل لو فيرب مونجي، il a mangé ER, j'ai mangé E accent, tu as mangé E accent, il a mangé E accent, nous avons mangé E accent, nous avons mangé E accent, vous avez mangé E accent, ils ont mangé E accent. هذه هي لا تيرمينيزون ديال لو باسي كومبوزي. E accent بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب. هاد E accent إلا كان مصرف مع لوكسيليير avoir، إلا كان مصرف مع لوكسيليير être بحال هذا je suis entré كندير او اكسون
E. علاش هنا درت جو سوي زونطري او اكسون او؟ الا كان داك الشخص اللي كيهضر اللي قال لك جو سوي زونطري، انا دخلت جو سوي الفيرب اتر، انا استعملنا لو فيرب افوار. الا استعملنا لو فيرب افوار يكون اي واحد كيتكلم سواء الجامع ولا المفرد ولا المذكر ولا المؤنث كندير له اكسون. يعني لو فيرب اتر نردو البال. جو سوي زونطري الا كان الدري اللي كيهضر كنديرو له اكسون، كانت بنت كنديرو له اكسون او. نفس الشيء بالنسبه ليا تو زونطري، انت دخلتي الا كنهضروا مع الدري كنديرو له اكسون، الا كنهضروا مع فيمينا كنديرو له اكسون او. il est entré، هذا راه الدري، il est entré، il elle est entrée eux accent e بنت. nous sommes entrés، ردوا البال هنايا الا كان الجمع مذكر كنديروا nous sommes entrés eux accent s، الا كان مؤنث جمع مؤنث كنديروا nous sommes entrés eux accent es. vous êtes entrés eux accent s الا كان مذكر، vous êtes entrés الا كان مؤنث eux accent es. ils sont entrés eux accent s، هاد il avec s ما فيش مذكر ومؤنث، مذكر هو ال deux l e s هو ديال المؤنث كنديروا ils sont entrés eux accent es. يعني هنا شنو غادي نستنتجو بانه الا عندنا لوكسيليير افوار راه ما كيكونش لاكور. شنو هو لاكور؟ فيمينان، مؤنث، جامع الى اخره، ما كيكونش جي برونونسي او اكسون. الا عندي لو فيرب افوار، الا عندي لوكسيليير اتر او لو فيرب اتر، الا عندي لوكسيليير ولا لو فيرب اتر، الا عندي اتر كندير لاكور، انني كنبين المؤنث كنبين الجامع اس ديال الجامع وكنبين كلشي. يعني هنا الاشكال فين كاين؟ في لوكسيليير اتر ولا لوكسيليير افوار. كنصرفوا لوكسيليير افوار ما كاينش اشكال. علاش ما كاينش اشكال؟ علاش ما كاينش اشكال؟ الا عندي لو فيرب اتر كندير لاكور، ما عنديش لو فيرب اتر يعني عندي افوار ما كنديرش لاكور. هنايا فين كاين المشكل؟ المشكل كاين في لوكسيليير اتر. دابا ما غاديش نرجع للور، حيت علاش؟ عندي هنا جي تو الى، جي تو الى هادو ديال المفرد، نو فو il avec s راه ديال الجمع، داكور. عندي il ديال المذكر، ال ديال المؤنث. هادشي راه نورمالمون راه شفتوه، يعني ما غاديش نقول لكم امتى كنديرو اس، راه خصكم تعرفوا هاد جو تو il نو فو il ثلاثه الاولين جو تو il راه ديال المفرد، نو فو il avec s راه ديال الجمع. يعني هنا فاش خصكم يكون التغيير، خصكم تردوا البال. وعندي جو و تو راه ديال المذكر وديال المؤنث المفرد. عندي il ديال المذكر، ال ديال المؤنث، نو و فو ديال الجمع سواء مذكر ولا مؤنث، il avec s جمع مذكر، ال deux l e s ديال الجمع المؤنث. هادشي راه شفناه وشفتوه حتى نتوما في السنوات الماضيه. دابا الاشكال فين كاين؟ هو انت كندير لاكور. الا عندي لوكسيليير افوار راه ما كنديرش لاكور، كنحط كلشي او اكسون في لو فيرب. j'ai mangé e accent, tu as mangé e accent, il a mangé e accent, nous avons mangé e accent, vous avez mangé e accent, ils ont mangé e accent. هنا ما كاينش اشكال. علاش؟ حيت كاين لوكسيليير افوار. عندي لوكسيليير اتر، خصك ترد البال. je suis entré كندير e accent الا كان الشخص اللي كيتكلم مذكر مفرد كندير او اكسون، كان مؤنث مفرد كندير او اكسون او اس، لا او اكسون او. يعني الا كان الشخص اللي كيتكلم جو سوي زونطري مذكر مفرد كندير او اكسون، مؤنث المفرد او مفرد المؤنث كندير جوج ديال اويات او اكسون او. نفس الشيء بالنسبه هنايا tu es entré او اكسون الا كان مذكر مفرد، tu es entré او اكسون او الا كان مفرد المؤنث. il اللي فيه واحد il هذا راه ديال المذكر ما فيش مؤنث، il est entré او اكسون. ال deux l هذه ديال المؤنث، il est entré او اكسون او. بالنسبه لو وفو كذلك nous sommes entrés او اكسون اس الا كان جمع مذكر، الا كان جمع المؤنث nous sommes entrés او اكسون او اس. vous êtes entrés جمع المذكر او اكسون اس، جمع المؤنث او اكسون او اس. il avec s ils sont entrés e accent s, elle deux l ils sont entrés e accent es. هذا بالنسبه premier groupe. deuxième groupe j'ai fini i. ردوا البال premier groupe اش كيكون فيه e accent
بروميي جروب اللي فيه او ار في الاخر كيكون فيه او اكسون. دوزيام جروب اللي فيه اي ار كيكون فيه اي. جي فيني، tu as fini، il a fini، nous avons fini، vous avez fini، ils ont fini. ما كاينش تغيير. علاش؟ حيت استعملنا هنايا عاوتاني لوكسيليير افوار. بحال هنايا j'ai prononcé، j'ai mangé e accent، j'ai fini i، tu as fini i، il a fini i، nous avons fini i، vous avez fini i، ils ont fini i. يعني هنايا الخلاصه العامه هو انه بروميير جروب و دوزيام جروب. بروميير جروب اش كيكون في الاخر ديالو؟ او اكسون. دوزيام جروب اش كيكون في الاخر ديالو؟ اي. j'ai mangé، j'ai fini، j'ai mangé e accent، j'ai fini i. وما كيتغيروش هادو. علاش؟ حيت كاين اوكسيليير افوار. j'ai mangé e accent، j'ai fini i، j'ai mangé e accent، j'ai fini i، j'ai mangé e accent، tu as mangé e accent، il a mangé e accent، nous avons mangé e accent، vous avez mangé e accent، ils ont mangé e accent. j'ai fini i، tu as fini i، il a fini i، nous avons fini i، vous avez fini i، ils ont fini i. هنايا ما كاينش تغيير. علاش؟ حيت استعملنا لوكسيليير افوار. جي مونجي او اكسون، جي فيني اي. ما كاينش تغيير. ما كنديروش لاكور، ما كنديروش او ديال فيمينا ولا او ديال المؤنث ولا اس ديال بلوريال، اس ديال الجمع. هادو ما كنديروهمش الا عندنا لوكسيليير افوار. عندنا لوكسيليير اتر راه كنديرو او ديال فيمينا يعني او ديال المؤنث، اس ديال البلوريال اللي هو اس ديال الجمع. هذه هي القاعده. هادشي دابا اللي خصكم تشدوا في هذا الدرس. حيت يلاه دابا غادي نشوفوا بروميي جروب و دوزيام جروب. باقي كاين تروازيام جروب غنشوفوه من بعد. يعني دابا هادو هما اللي خصكم تشدوا. انه بروميي جروب كيكون فيه او اكسون مع لوكسيليير افوار. الا كاين لوكسيليير اتر كنديروا او اكسون او. نفس الشيء بالنسبه دوزيام جروب. الا فيه جي فيني اي ما كيكونش تغيير، ما كيكونش لاكور. هادشي اللي عندنا في هذا الدرس بالنسبه بروميي جروب اي دوزيام جروب. كنتمنى ان الدرس وصلكم على احسن وجه. فعلا هذا الدرس دابا خص يكون عندكم مكتسبات قبل. يعني تعرفوا شنو هو لو باسي كومبوزي، تعرفوا الى اخره. يعني تعرفوا شنو هو لي برونون بيرسونيل، جو، تو، الى شنو هو ديال الجمع، شنو هو ديال المفرد الى اخره. هادشي ضروري باش الدرس يوصلكم يعني مزيان وتفهموا شنو هما لي زوبجيكتيف، شنو هما الاهداف ديال هذا الدرس. دابا شفنا لو باسي كومبوزي ديال بروميي جروب و دوزيام جروب. الحصص المقبله ان شاء الله غنشوفوا لي طون اخرين اللي بقاو. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.